سؤالي الآخر للسيد ناظر العموم الهدندة ورئيس المجلس الأعلى للنظارات البجهة. الآن هنالك شق مؤثر جدا في ولاية البحر الأحمر هدد بإغلاق الطريق القومي، والآن باشروا عملهم ومنعوا تواجد السيد والي ولاية البحر الأحمر وترسوا أمانة الحكومة، والسيد الناظر يتحدث الآن عن هذا الأمر. نتمنى أن يكون هنالك رأي واضح. الجماعة اللي قفلوا واللي ترسوا الآن في شرق السودان بيمثلوا المجلس ولا المجلس ده عنده رأي ثاني؟ شكرا جزيلا. قفل الأمانة هو يعني زي ما قال حسن، هو يا إخوانا الأمانة دي ما اتقفلت ساي. تعلمون جيدا بأن هنالك صراع في شرق السودان، وهنالك شخص متهم بحرق الشهيد أركا، وهو رئيس عمال الشحن. يا اخوانا الناس يقولوا المؤتمر الوطني، الناس الآن أنا أكد لكم أنه الثورة اللي بيقولوها ما وصلت بورسودان، ما وصلت، لأنه رئيس نقابة الشحن لغاية الليلة هو والناس بتشتكي من أيام المؤتمر الوطني إلى يومنا هذا، وهو قاعد ويتصرف زي ما داير. هو متهم بالاشتراك في قتل الشهيد أركا لحرقه، ولذلك جاء للأمانة متبرعا في قضية الموية عشان يبعد القضية بتاعت أركا والتهم منه، وذلك احتجاج. قاموا شباب المجلس احتجاجا على هذه الخطوة، قفلوا دول انت انا دايره في السجن، دايره امام المحكمة، يجي هو يكون مبادر، وزول انا داير يحاسب في عمال الشحن والحقوق والشركات كلها تقيف وتلي لجنة محايدة للمراجعة، ده يبقى زعيم عشان يجي للوالي يقدم شيكات ويقول انا احل مشكلة مويه. انت حركت البني ادم ومتهم الان في المحكمة، حتجي قصة مويه وتشارك في حاجات زي دي. احتجوا الناس على استقبال الوالي لهذا الشخص، ده محله السجن، ده محله القاضي، ده محله اللجان بتاعت المراجعة. عشان كده ده الاحتجاج ولا زال هذا الاحتجاج، ولكن المجلس سيأتي الآن الخرطوم إن شاء الله للتفاكر.